الممثلة هند بن جبارة سبق وصرحات هنا عندي في البرنامج انها ما عرفتش سبب الخلاف ديالك معها، وانها حاولت تستفسر من عندك ولكن ما كان عندها حتى شي جواب. بصراحة شنو مشكلتك مع هند؟ انا ما عندي مشكل مع حتى شي واحد، que ce soit هند بن جبارة او لا شي حد واحد اخر، ولكن باش نعطي جواب على هذا السؤال هذا حيت جاني بزاف، كيجيني بزاف هذا السؤال هذا. شوف باش نكون، حيت انا هادشي وقع شحال هادي، راه شهور وشهور وشهور. يعني حاليا دابا كيف ما سولتيني قبيلة كتقول لي واش كتسامحي واش ما كتسامحي، انا كنسى اصلا علاش مخاصمة مع الناس. باش نرجع لهذا ال sujet هذا ونجاوب عليه une fois pour toutes، حيت شفتها كانت ضيفه ديالك هنا وقالت لك انا ما عرفتش شنو هو سبب الخلاف، وحاولت نهضر معاها وهي ما بغاتش تهضر، وفي حد ذاتها هذه الجملة هذه اللي قالت بحال انا اللي ما مزياناش وانا اللي ما باغاش نهضر وانا اللي متكبره على هذا الشيء كامل ما كاينش. D'accord. هند بن جبارة كانوا حساسيات في البلاطو، وهي عارفه مزيان مناش هاد الحساسيات هادو. Donc ما كاينلاش انك تطلعي المنابر الاعلامية وتقولي انا ما عرفتش، انا ما شفتش، وانا ما درتش، وانا ما يمكن. انا شخصيا رشيد ما يمكنليش نطلع المنابر الاعلامية ونستعطف الجمهور بواحد الشخصية اللي لعبتها، حيت انا لعبت شخصية ظريفة غنطلع نستعطف الجمهور بواحد الطريقة ديال انا ما درتش وهي ما عرفتش مالها. لا، انا اللي على قلبي على لساني، انا نقدر نبان قاصحة ونقدر نبان قبيحة ولكن انا اللي في قلبي على لساني ما كنعرفش ننافق وما كنعرفش نكذب. انا ما غاديش نطلع المنابر الاعلامية باش نستعطف الجمهور. الجمهور ماشي مكلخ، الناس اذكياء، ما يمكنلكش يكون عندك مشكل مع بزاف ديال الناس ودوك الناس كلهم خايبين وانت بوحدك اللي زوينة، راه ما يمكنش. واحد الوقيته les gens خصهم يطرحوا على راسهم les bonnes questions، ما يمكنش دوك الناس كلهم هما اللي خايبين وانت اللي زوين. الناس خصها تراجع نفسها، ماشي مشكل انا الانسان يغلط، ماشي مشكل. انا واحد الانسانة في البلاطو كانت طرا ليا معاها حساسيات، وانا هادشي نقدر ما نكونفيرميش غير انا، كيف ما قلت لك نبعدوا على الوسط الفني وعلى الممثلين وعلى الناس اللي كانوا خدامين معايا، نشوفوا l'équipe اللي كانت معانا، شوفوا الناس اللي كانوا معانا، طرا شي حويجات ما تفاهمناش، دوزت حاجة وجوج وثلاثة واربعة وبزاف د الحوايج، وانا très professionnelle وهادشي يقدر يشهدوا بيه صحابي كاملين. واحد الوقيته كناخذ des distances ديالي ومن حقي كيف ما قلت لك فاش كنسد في مرة. كنساء راه واحد المثال كنت ديما تنقرا ولكن شفتو vraiment بصح، هو عدو المراة هو المراة. ديما les femmes تيعرسوا بعضياتهم، ديما عدو المراة هو المراة.